عصبان المحلات بطريقة سهلة وسريعة ونظيفة، يعني تخدمي في دارك وتعرفي روحك شاكي تاكلي، بزاف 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 بنين. وغادي نمد لكم السر اللي يخلي العصبان نتاعكم ما يطرطقش، مكون سري يزيده بنه على بنه. قبل ما نبدو الفيديو نتاعنا نصلوا ونسلموا على الحبيب المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين. وان شاء الله برك ديروا لنا j'aime، ديروا لنا j'aime وتحركوا لنا الفيديو وتحركوا لنا القناة تاع الصح. القناة ماهيش تاخذ حقها من المشاهدة رغم كل اللي حطيته وراني نحطه، ونحاول ديما نجيب لكم جديد والاقتصادي والنافع باذن الله تعالى. ديروا لنا j'aime و commentaire يكون شباب وزين كيما كيفكم، ربي يزين لكم الايام والعاقبة كاع اجمعين يا رب العالمين. انا هنا عندي الدواره، جابها لي مول الدار من عند ال boucher. هنايا بناتي وخياتي اللي متبعيني في ولايتي ولاية سعيدة، انا كي الدواره دائما يجيبها لي من عند، كاين ال boucher تاع المذاهب وكاين بزاف بوشيات ما شاء الله عندهم النظافة ونقاوه وكاع، يبيعها نقية. كاين تاني كنت نشريها في هذاك تاع بلانيت تاع عدل، تاني كيبيعوها نقاوه ما شاء الله وتبارك الرحمن. المهم انايا كان déjà كان مكوموندي قبل على هذيك الشكوى ولا هذه اللي يدخل فيها العصبان، هذه اللي قالك توصي عليها ال boucher قبل باش يخليها لك. هذه انا قلت لكم زعما كلي تخدمها بلا عيد، بصح كي راه جاي العيد ما توصي لا boucher لا والو، ديريها في دارك بالحم العيد ان شاء الله. ربي يقدرنا ويقدركم اجمعين، وان شاء الله يا ربي كاع تعايدوا ان شاء الله كاع وتفرحوا، وربي يتقبل منا ومنكم كاع اجمعين. هنايا السعر تاع الدواره ما على باليش شحال راه داير، المهم قال لي خلصتها هذه الفتاته 105,000. هذه الفتاته تاع الدواره بلا هذيك الشكوى، هذيك الشكوى كان موصي عليها قبل 105,000. نديروها تغلي عادي، انا درتها واحد 30 واحد 25 30 دقيقة على نار فوق المتوسطة، درت لها مطاي باش نسرع لها. انا غليتها الصباح وخليتها، شوفوا الصباح من بعد غطيتها، غليت الروز تاني، طيبته عادي، صفيته كيما راكم تشوفوا. القزبر تقريبا راني قبضه تاع قزبر ماشي المزرع، القزبر الاخر الفري كيما نقولوا، تانيك هو المعدنوس قطعت تقريبا فايت نص قبضه، نص قبضه هاك ونص قبضه هاك. اللي باغية العصبانه نتاعها ولا الدواره نتاعها يجيها بنين اللي قالها القزبر، وديري كمية مليحة surtout في العصبان. العصبان راني دايرة معكم انواع كثيرة وما شاء الله وتبارك الرحمن، الحمد لله كاع اللي مجربينهم ناجحين باذن الله تعالى. اللي بتشوف العصبان تاع المحلات هذاك اللي يديروه في الساندويتش، كتبوا في البحث عصبان طاطا ام يوسف ولا عصبان المحلات طاطا ام يوسف، يخرج لكم الفيديو بالتفصيل باذن الله تعالى. تانيك ناجح برك، اقروا التعليقات الشيرات. المهم انايا دائما العصبان كما سبق وقلت لكم هذه 6 سنين ولا 7 سنين من اللي فتحت في اليوتيوب وراكم متبعيني الوفيات، قلت لكم نطحن الروز مع البوده باش ما يبانش الروز في وسط العصبان كي نقعدوا. يعني هذيك الفتاته تاع الدواره العاد رغم ان الثمن تاعها يعني 105,000 ماشي حاجة 105,000 صدقوني كي غليتها ولات الفتاته، ولات فتاته. اما اللي نتوما تاع العيد ان شاء الله ديروا بها، ديروها تاع الكيكوطه وديروها بالصوص وديروها بالحمص وديروا منها تاني الدواره ان شاء الله، برك عرفوا كي تقسموها. زاودوا بالروز تاع المحلات يديروا غير روز عادك نتيا غادي ديري زعما حاجة نقية ونظيفه. وانا والله صدقوني ما نبغيش كاع ماكله تاع برا صراحة، قليل وين داك نسخف انا غير في جرة ولادي، نبغي نوكل ولادي نفرحهم. وتانيك مرة للامانة كليت العصبان، كنت مع ولادي ومول الدار، هذه عندها شحال من عام في وهران، صدقوني كي حلينا داك الخبز شوفوا معمر بالشعر تاع الدواره تاع البقري ماشي نقية ومعمر، صدقوني ما كليناش كاع، حطيناه خلصه مول الدار. من داك النهار حلفت على العصبان تاع برا ما ندخله ما نشريه ما ناكله برا صراحة، زعما كلشي هاك وهاك بالك. بصح العصبان اللي قالكم تخدموه في الدار surtout الدوار تنقوها وتخدموها وتاكلوها في النقاوه، هذه هي مع احترامي لكامل المحلات وبوشيه النقايه كاين بزاف ما شاء الله عليهم. كيما شفتوني اشهر قعدت نضغط ونهبط نضغط ونهبط، ندير الروز مع الدواره باش يطحنوا لي غاية. المهم بعدك اشيت في الاشوار في الرقي كاع حبه بصله، وعندي هنايا ربع زدار دجاج، يعني يا ربي ربع زدار دجاج الفي هذيك التحتانيه طحنتها باش تعطينا بنه شابه مع الدواره تاعنا، وثانيك باش يسكن هذا ثانيك سر من الاسرار اللي يديروه اصحاب المحلات. وثانيك طحنت نص الجوا باش ما تجيش حارة بزاف. هنايا كما كنتو تشوفوا قلت لكم القزبر ديروا كما شوفوا، ديروا ما تشفقوش، ديروا ما كاع ما تشفقوش القزبر والمعدنوس اللي قالكم القزبر. شوفوا راني قبضه درتها كما كنتو تشوفوا باقا كاملة راني درتها وهاكا، وصدقوني زدت نديرو الاكدولي على الكمون، دواره تبغي الكمون، درت كمية مليحة تاع الكمون. الا عندكم الثوم ديروا الثوم يعطيه بنه وخد اخرى. انا ما عنديش، عندي هذا تاع زهر التوابل نوعية ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا غير تحلي ال sachet انا نقعد نعطس تاع المقاطع، درت غير شوية تاع الثوم غبرة، هذه تاع زهر التوابل راه متوفر عند المحلات هنا تقريبا في كامل سوبيرات، برك سقسوا على التوابل même l'emballage تاعها ما شاء الله. درت تاني فلفل عكري، درت فلفل اسود، درت هذا التابل الخاص بالمرقاز. هذا سر من اسرار اللي يديروه اصحاب المحلات، يديروا التابل تاع المرقاز يعطيه واحد البنه ما تامنوش ريسانكم. صحيح. ودرت يا ربي مغرف تاع ماكله تاع زيت في هذه الكمية. هذه غادي تعطيني زوج تاع البوده تاع العصبان، كمية مليحة يعني. تعشينا وقعدوا الغدوه من داك سخنت لهم اللي بقى تانيك تبقى ما شاء الله. المهم ندخلوا كاع هادو المكونات في مع بعضهم كما راكم تشوفوا. هذاك الروز كاع ما غاديش يبان، مع طحناه كاع صدقوني، وزدنا ديك فتيته تاع الدجاج ما غاديش كاع يبان، ما غاديش تبان كاع، غادي تحسوا روحكم تاكلوا غير الدواره. نديروا ال tomate concentrée وديروا الهريسه، يعني ماذا بكم ديروا فلفل هدريس، يعني العصبان نعرفوا بلي يجي حار. اللي عندها اطفال ولا ما تنجمش الحار ولا هاد الصوالح يبقوا اذواق. المهم نخلط كاع المكونات كما راكم تشوفوا. لازم نستعمل اليد، يعني سامحوني لازم نستعملوا يدنا. مهم النظافه، مهم النقاوه، يعني بدون تعليقات جارحه. المهم هنايا نجيبو هذيك الشكيوه تاعنا تاع العصبان، راهي باينة. انا قلبتها نغسلتها مليح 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 مليح، عاود قلبتها الجهة الدخلانيه، يعني اللي كانت برا درتها لداخل وتاع الداخل رديتها برا باش الشحم يذوب لنا مع ديك الدواره اللي رانا طاحنينها مع العصبان، يجي ما شاء الله. خاطر من برا مغلف بالشحم، شوية فيه الشحم. صاي ان شاء الله برك تكونوا فهمتوا. تقلبوه عادي ونقعد ندخلو بالطريقة هذه يعني التقليدية. انا هذه هي طريقتي اللي نعمر بها العصبان. اللي عندها اللي يعاونها. انا مع الوقت الفروض الاختبارات ما بغيت ننجح حتى واحد فيهم، وبوهم ما كانش في الدار، يعني الله المستعان، ربي يقدرنا ويقدركم اجمعين. هذه هي، تندخل كاع الكمية نتاعي بهذه الطريقة. تقدروا ديروا في البلاطو ثاني، اللي ما توفرش عندها هاد المصران، يعني اللي باغي ديرة من غير العيد ديريه في البلاطو. المهم هنايا السر من اسرار باش ما يفتحش معاكم ال boudin نتاعكم ولا العصبان نتاعكم، تقبوه بال cure-dent كيما راكم تشوفوا شيرات، يعني cure-dent ماشي بالموس ولا بالاخر، بال cure-dent كيما هكا، وفوتوا عليه مليح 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 باش يدخل الهواء وما يطرطقش معاكم كاع. داك الهواء يخرجه وما يطرطقش معاكم كي تدخلوه يطيب. الاكد لكم عليه يطيب على 160 درجه، النار تكون قليله. ندهن البلاطو تاعي، نقص عليه النار، نشعل عليه من تحت، كي نشوفه احمر من تحت نعاود نشعل عليه من الفوق. انا حزنته بالخيط من حواشي راه باين، يعني كاع تعرفوا هذا الشيء. المهم انا ما غادي لا نغطيه لا والو، نقص عليه النار. انا للامانة طيبتها في الفرن ventilé هذيك تاع Monfour اللي كنت شاركتها معكم، نقصت عليه النار، درته في الرف الوسطاني، درته يعني انت ديري في الكوزينة، المهم ديري في الوسط، نقصي عليه النار كي يطيب من تحت عاودي شعليه. المهم النار قليله باش ما يطرطقش معكم. المهم تقبوا، هذا سر من الاسرار باش ما يطرطقش معكم. وزيدوا له التابل تاع المرقاز، يعني شروه يعني 5000 تجيب لك ديري منها شحال من خطره في الدواره. صاي المهم هذه هي النتيجة، يجي ما شاء الله وتبارك الرحمن، ما غادي لا يطرطق معكم لا والو. هذا العيد ان شاء الله كاع تجربوه، ان شاء الله ربي يقدرنا ويقدركم اجمعين، وان شاء الله كاع نعيدوا كاع تعيدوا كاع اجمعين، تعيدوا بالصحة ويدخل عليكم بالصحة والعقبه العام الجاي، يكون العام الجاي خير من هذا العام. واللي نسات ال j'aime ديروا لنا j'aime، الله يرضى عليكم في ميزان حسناتكم. واللي باغي تشوف العصبان بلا هذه، يعني كتبوا برك في البحث كما قلت لكم عصبان طاطا ام يوسف، ان شاء الله تجربوه وتعتمدوه وتخلوا وتعاودوا ترجعوا للفيديو. امانه عليكم عاودوا رجعوا الفيديو. اللي لقات روحها ناسيه ال j'aime ديري j'aime، واللي خلوا اكدوا لهم الاخوات تقع على قوايمكم في التعليقات. شوفوا كي يجي، جا ما شاء الله، جا خير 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 من تاع المحلات. مديتها لكم جميع الاسرار، رغم اني حطيت الوصفة هذه 6 سنين ولا 7 في اليوتيوب في قناتكم الاولى طاطا ام يوسف. ان شاء الله تجربوه وتعتمدوه، ودعاء الله يرضى عليكم، دعونا ربي واللي نوصيكم عليها في ميزان حسناتكم. دعواتكم الأخي ربي يرحمه ويرحم جميع موتى المسلمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام. تشوف خوك زادت فيه حاجة تفرح. حتى بعض العلماء عرفوا، قال لك وين تعرف لا فيك الحسد ولا ماذا فيكش. حاجة صعيبة، انا من قريتها خفت، صدقوني يا اخوه الايمان. قال لك كي تشوف خوك مؤمن نزادت فيه حاجة وانت ماشي حسدته ما فرحت، معناه كاين نوع من الحسد. كاين نوع غير يمدحوا واحد، انت مثلا طبيب ويجي يمدحوا قدام في la même spécialité ophtalmologue مثلا، ويمدحوا قدامك un autre ophtalmologue، كنا تنتقز فيك الحسد. خوك هذا ophtalmologue كيفك، والرزق على ربي، والعلم قسمها ربي، و l'intelligence قسمها ربي، هذه هي. فلماذا يغتاظ الانسان على اخيه؟ ولهذا قالوا الحسود مغتاظ على من لا ذنب له. واحد ما دار لك والو، ربي عطاه وانت غضبان. اذا هنا راك تقول ربي ما عرفتش توزع، معناها راك تقول ربي لو كان درتني في الراي شريك ما نعطوش.